السلام عليكم مشاهدين ديالي العزاز، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم المشاهدين ديالي غادي نوجد معكم حلوة رمضانيه معسلات يسام الطير. كما تتشوفوا المشاهدين ديالي، كما تتشوفوا المشاهدين، دايرة نص عشق ديال القرفه ما كاملش، عندي نص عشق ديال الخرقوم، عندي الجنجلان، وعندي عشق ديال النافع وبيضه. عندي هنا كما تتشوفوا صفار بيضة، وعندي نص كاس تاع الزيت كما تتشوفوا انتم المشاهدين. عشق الاول، عشق الثاني، وعندي ثلاثة العواشق ديال المزهر. وعندي الزبدة المشاهدين، وعندي ثلاثة العواشق ديال الزبدة مذابه كما تتشوفوا المشاهدين ديالي. وعندي عشق ديال الخل، عشق عامر ديال الخل، وشوية ديال الملحة، قبصه ديال الملحة. وعندي هنايا خمارة، دابا المشاهدين ديالي العزاز كما تتشوفوا ملي جمعت العجينة ديالي ما احتاجش ندلكها، ودابا غطيتها بالسلوفان كما تتشوفوا المشاهدين ديالي. ودابا غادي ندوزو نشكلها بحال الشكل ديال المسمن. ندير كويرات صغار كما تتشوفوا المشاهدين ديالي العزاز. تنسالي العجينة ديالي كاملة، ودابا تنورقها كما تتشوفوا المشاهدين. تنطيب وحده بوحده المشاهدين ديالي العزاز، ما تنديرش وحده فوق وحده، تنورقها وتنطيبها وحده وتنعاود ثاني ندير ثانية وهكاك حتى كملتها. هانتوما المشاهدين ديالي كما تتشوفوا. ودابا المشاهدين ديالي العزاز كملت العجينة ديالي كاملة، طيبتها كما تتشوفوا. ودابا المشاهدين ديالي تندير الجات بالجات، وتندير شوية ديال الدقيق مع الماء باش يلتصقوا ليا مزيان باش ما يتحلوش ملي تنقليهم. هانتوما المشاهدين كلشي واضح قدامكم. غنبقى هكا مستمرة حتى تنسالي العجينة ديالي كاملة. المشاهدين ديالي العزاز بزاف بزاف على التفاعل ديالكم على المسمن والكلام ديالكم الزوين، انا تنشكركم بزاف بزاف. واخا نشكر تانية ما نشكركمش المشاهدين ديالي، ما نعطيكمش الحق ديالكم على التعاليق ديالكم الزوينة ليا. شكرا لكم بزاف بزاف. وكما تتشوفوا دابا المشاهدين ديالي لسان الطير هو هذا اللي قطعته، ودابا تنقليه المشاهدين ديالي وتنخليها المشاهدين ديالي يتحمر مزيان في الزيت، تنبقى راده ليه البال ياخذ اللون ديالو. هكا تنبقى المشاهدين تنقلب وحده بوحده تتحمر مزيان. ودابا كما تتشوفوا المشاهدين ديالي العزاز انا درتو في العسل، وتنتمنى يعجبكم المشاهدين ديالي بالصحة والراحة، ورمضان سعيد علينا وعليكم وعلى المسلمين.